ايه اهم ريشة في كل الانواع اللي قلناهم؟ او لو حبيت ان يكون عندي نوع واحد فقط اختار ايه؟ سؤال مهم جدا وفي الجون. اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. لما اتكلمنا في حلقة الفرق بين الشنيور الدقاق والهامر مرينا بشكل سريع على انواع الاسلحة او ريش الشنيور، ووعدناكم يوميها اننا هنتكلم عنها بشكل منفصل. واحنا نتأخر في الوعود انما ننساها مستحيل. الكلام عن ريش الشنيور امر كبير وواسع جدا، فانا بعد اذنكم هختار اهم الريش اللي المفروض تكون متوفرة في اي ورشة نجارة او مهتمة بالديكورات او عند الناس اللي بتحب تعمل كل حاجة بنفسها حبايبي. فاحنا بس هنتكلم عن اهم الريش مش كل الريش، تمام؟ وكمان هنعمل كالعادة ونتكلم عن المميزات والعيوب. احنا ما عندناش يما ارحميني. اهم ريشة عندنا المشهورة باسم الريشة الحدادي، اسمها العلمي تويست. دي اكتر ريشة انا بحبها وبستعملها، عندي منها كل المقاسات تقريبا من نص ملي لحد 13 ملي. بتمشي معايا في الخشب والحديد والاكريليك والبلاستيك والالومنيوم. بصراحة حمارة شغل، واحلى حاجة فيها ان سهل قوي اعادة سنها. ممكن نبقى نعمل فيديو مخصوص للموضوع ده لو حبيته. عيبها بقى انها ممكن ما تظبطش معاك الحفر في المكان اللي انت عايزه الا لو كنت عامل ثقب اصغر كدليل، يعني عشان البنطة الاكبر تمشي وراه، بيسموه بايلوت هول، او تضرب بزومبا كده وتعمل نقرة بسيطة عشان تكون دليل للثقب بتاعنا. كمان عيبها ان صعب قوي تعمل بيها حفر بزاوية مايلة بتجري. تاني ريشة معانا هي الريشة الخشابي ذات الرأس المسماري، ذات الرأس المسماري، ذات الرأس المسماري، اسمها الانجليزي براد بوينت. دي بقى ريشة مخصوص للخشب، بيكون سهل جدا انك تسنترها في المكان اللي هتحفر فيه، فمش محتاج بقى تعمل ثقب اصغر كدليل للحفر. وزي ما قلنا انها مخصصة فقط للاخشاب، بتطلع ثقب نضيف ومتسنتر في مكانه بمنتهى الاحترافية. انما عيبها انك لو عامل ثقب اقل من مقاسها وحبيت توسعه ما تقدرش ابدا تسنترها وتوسع الثقب ده، ساعتها بقى بتستعمل البنطة التويست الحدادي. واغلى عيب فيها ان اعادة سنها بيحتاج حد فاضي ورايق ومحترف جدا. تالت ريشة معانا هي المعلقة او المجرفة سبيد بيت، وهي مخصصة عشان تعمل ثقب وتعديه من الناحية التانية، مش للحفر مثلا، لان طول السلاح المسمار بتاعها بياكل عمق اكبر في الخشب. هي مخصصة اكتر للاعمال الانشائية اكتر منها لشغل النجارة، والحقيقة انا ما كنتش بحب الريشة دي، وقليل جدا لما بستعملها. بحس انها بتسبب مجهود على الشنيور وبتكسر في الخشب وتشلعه، لحد ما جربت النوع الجديد ده من بوش اسمه سيلف كات. طلقة في السرعة وبيحفر بمنتهى النظافة. وبيمتاز بقى النوع ده عن النوع القديم ان الطرف المسماري بتاعه على شكل مسمار بورما، فبيثبت نفسه في المكان اللي هيحفر فيه، ولما السلاح بيطلع من الطرف التاني بيكون في منتهى النظافة، بخلاف الريشة المعلقة اللي غالبا بتهلهل الناحية اللي بتطلع منها السلاح، وساعات كمان بتهلهل الناحية اللي بيدخل فيها. كمان بيجي من الريشة الجديدة دي كل المقاسات من اول 6 ملي لحد 35 ملي تقريبا. عيب بقى الريشة المعلقة دي عموما اني ما اقدرش اعمل بيها ثقب نص دايرة مثلا في طرف خشبة، بخلاف البنطة اللي هتيجي بعد كده. رابع ريشة هي ريشة المفصلات فورتشنر بيت. دي افضل ريشة لعمل ثقب عميق كبير نضيف، غير ريشة المعلقة. ريشة المفصلة في الاساس للحفر مش للثقب، برضو فيها طرف مسماري انما صغير شوية عشان يكون دليل الحفر، انما دي بتنزل وتعمل حفر مستوي. اشهر استعمال ليها طبعا هو مفصلات المطابخ او في النقر واللسان، هي بديل معقول عن جهاز نقار الخشب اللي كنا شرحناه قبل كده. كمان بستعملها لما بركب الصامولة المسنونة دي، انها بتديلي دليل لمكان السنتر اللي هحفر فيه ببنطة اصغر. واحلى حاجة فيها اني بقدر اعمل 3/4 ثقب او نص ثقب في طرف خشبة، ودي تركة مهمة وبحتاجها كتير. عيب الريشة دي انها بتسخن بسرعة، فلازم تخلي بالك لو هتشتغل بيها لوقت طويل، يعني عشان ما تحرقش الخشب او تبوظ منك. وللأسف دي أشهر بنطة ممكن تبوظ لك الخشب من تحت وهي طالعة، بالذات في الكونتر، فلازم تمسك الخشب كويس بقمط لحد ما تضمن إنها طلعت من الناحية التانية، وتكون حاطط طبعا خشبة تحت الخشبة اللي بتحفرها. خامس ريشة معانا هي ريشة التوسيع، سواء اللي بتحفر مكان لراس المسمار يغطس فيه بالكامل، أو بس بتعمل حفر على شكل قمع يبات فيه المسمار. دي طبعا أهم ريشة عندي لما بكون بقفل شغل، لأنها بتنجز معايا في الوقت،
بدل ما بعمل ثقب ببونته صغيره وارجع اوسع مكان الريشه ببونته التخيش العاديه، دي بتعمل الحفر والتخيش في خطوه واحده. سادس ريشه معانا اللي انا مسميها المظلومه بزياده، هي ريشه تركيب مسامير المفصلات اللي اخترعها عملها بس الهدف واحد، عشان كده هي شاطره فيه قوي. لما بتيجي تركب علاقه او مفصله او زاويه زي دي مثلا، بتحتاج حرفيه مجدي يعقوب وشطاره جيمس بوند انك تحدد بالظبط اماكن الثقوب عشان تضمن ان المسامير تبات في مكانها مظبوط وتدي لك افضل واظبط رابطه. يجي بقى هنا دور ريشه السنتره الاوتوماتيكيه سيلف سنترنج بيت، عباره عن ريشه شنيور بايته جوه مجرى وبتطلع لما بنضغط عليها بالشكل ده، بحيث اني لما اركب الجزء الامامي منها في فتحه المفصله بتسنتر نفسها، فالسلاح لما بيطلع بيكون في النص بالظبط. ساعتها بحصل على افضل ثقب ممكن الحصول عليه، وطبعا بتيجي بمقاسات مختلفه وكتير. انما انا ليه مسميها المظلومه بزياده؟ لان مهدور حقها بصراحه وقليل اللي بيستعملها. واحلى حاجه اني بقدر اغير لها الاسلحه لو السلاح اتكسر او ما بقاش حد كفايه. عيب الريشه دي انها مش متوفره او لسه مش منتشره قوي. سابع واخر ريشه معانا هي طقم الحفر ده هول سو. دي بقى بتعمل ثقوب بمقاسات كبيره، ولكن الفرق ما بينها وما بين البونطه العاديه انها بتطلع لي الجزء المحفور سليم. استعملنا الريشه دي قبل كده في كذا فيديو، مره عشان نعمل مقبض ومره عشان نعمل عجله للعبه امازون، فاكرين؟ المهم اني بستعمل الريشه دي في حفر مكان واسع شويه، سبوت لمبه، فتحه تهويه، ايا كان، وبستعملها طبعا في اني اقص دواير استعملها في حاجات تانيه. عيب بقى الريشه دي انها بتسخن وبتحرق الخشب، عايز اجرب اشتري نوع اصلي واشوف ايه الفرق ما بينه وما بين الصيني. لازم. نيجي بقى لسؤال مهم جدا، ايه اهم ريشه في كل الانواع اللي قلناهم دول؟ يعني لو حبيت مثلا يكون عندي نوع واحد فقط، اختار ايه؟ سؤال في الجون. لو انت صنايعي وطالع شغل ومش عايز تشيل معاك انواع مختلفه من البنط، او لو انت راجل بتحب تشتغل في بيتك كل حاجه بنفسك، انصحك تستعمل الريشه دي. ريشه متعدده الاستعمال، ابتكار جديد نسبيا وحاجه اخر احترافيه، بتحفر في الخشب والحديد والطوب. هاتلك بقى طقم زي ده هيغنيك ساعتها عن كل باقي الانواع، قويه ومتينه وما بتقولش لا. في منها النوع الازرق ده وفي منها النوع الاسود، والاتنين نفس الاداء. اخر ملحوظه اني ما جبتش سيره البنط الخاصه بالحوائط ولا انواعها، احنا اتكلمنا عليها قبل كده فمفيش داعي نعيد نفسنا. مهم يا سيدي، احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم، وكالعاده مش هوصيكم على لايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم. لما بتيجي تركب علاقه او مفصله او زاويه زي دي مثلا، بتحتاج بقى حرفيه مجدي يعقوب. كنت حالك يلا بسم الله.